ازيكم يا صحابي عاملين ايه؟ ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ النهارده هنلعب لعبة صابوي، طبعا انتوا عارفينها كلها. مش محتاج يعني اوضح واعمل صابوي. طبعا انت بتجري، انت بتلون على القطارات. طبعا لازم تجري. تجري من الشرطي اللي بيجري وراك عشان وتعمل سكورات وتاخد فلوس بقى، وبيسلمنا عليك اهو. تعالى نبدأ يا شباب، نبدأ ببركة الله. اديله. بعرف العب اللعبة دي يعني، بس احلى حاجه ان هي بتغير كل شويه. اتخبطت بس من القطر. الغلطه دي ممكن تضيع في اتخبطت في حاجات بيسبب في حاجات بيسبب آي. يلا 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 يلا. بسرعة. معايا واحد من الصد. يا لهوي، معايا 5 مفاتيح مش عايز. احلى حاجه كسبت. تا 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 تركي من تركي. تعال. مين؟ واو، انا بحب يسلمكم. يس نعوش. انا بحب الصابوي طبعا، مش اي حاجه. العب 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 يا توي. طبعا يديله يديله يا عم احمد. يا لهوي يا لهوي. ده كده يمسكني شرطي. الحمد لله قدرنا ان احنا نهرب منه. جبت الاف ولي من كلمة فن مرح. ايه، اختار طبعا الجزمة. يسحب. ويو ويو ويو. ووم. لان خد. انتوا ازاي اصوات كده محفوظ عني؟ حلوة. عدد عند اللي بيستنوا فيه. يا لهوي، محطة القطر. قفزة كده قفزة. أخيرا خدت صدفاية صدفاية. ميلاد بيساية بونبوناية حوكاية. اديله. كنت بحسب معايا البيت على الصندوق. اتغبيت اتغبيت. لا لا يا كرة لا. تعبير سلام. اديله. انا برضو تقدر كنت تشتركوا عشان قناتي لسه بادئها من شهرين تقريبا اكتر. اديله اديله. انا كنت بخطط اعملها من السنة اللي فاتت بس قفصة. الحمد لله. اسحب الفلوس اسحب الفلوس اسحب الفلوس. لا اسحب الفلوس. دي بقى بحب. بيدي يعني بص، بيخليه سريع. انا بحب اكون سريع. طبعا الصابونة لعبة معروفة وانا بحبها جدا. لغيتها وحملتها ولغيتها وحملتها لغيتها وحملتها. طبعا يا شباب كنت عايزة اقول لكم عن ان البابا كملش لعبة بابجي عشان النت. والله انا معذور. اديله.
سكور عالي ده. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي. لا بلاش. تاب سكوتر. كا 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 هاي سكوتر 11. ده مغناطيس. بحب اهم حاجة الفلوس في الحياة. صابوي 62 كوين. طبعا في اللعب في الدور ده يعني. دلوقتي فوق قطر بضاعة. قطر عادي. قطر بضاعة. قطر عادي. قطر عادي. حلو. الله. كنت عايزة أطفال. سرع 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 سرع. واو تجديد. أنا اكسبت. واو كم كوين. كم بس. معايا 1205. يعني أنا معايا حوالي 1200 كوين. كوينات طبعا أهم حاجة إن أتفرج على الفيديو عشان آخد الفلوس. طبعا دلوقتي أخدت هنلعب. يلا. طبعا انتوا عارفين إن قناتي لسه عاملها. عايزكوا تدعموا قناة M&A. دقات ملكسان TV. بس TV أهم حاجة. خد يا ضاجي. يلا يلا. اديله يا عم احمد. اديله يا عم احمد. اديله يا عم احمد. كده جمعنا في الدور حوالي 100 كوين. يلا على البركة ان شاء الله. ساعة سريع. البتاع ده كان ده الاحمر بتاع الشهادة ده مرة خبطت بقى خسرت. يلا بقى. اديله يا عم. طب ازاي دي؟ كده جمعت 183 كويناية. بقى معايا 1418 كويناية. طبعا مش عايزة اوصيكوا طبعا على الاشتراك واللايك والمشاهدات. اهم حاجة. يلا يلا. صابوي يا صابوي. ده جمعت حوالي 30 كويناية. قد معايا لحد 10. يلا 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 بسرعة يلا بسرعة يلا بسرعة يلا بسرعة يلا بسرعة يلا بسرعة. يا ناوي. ده صدرت 6 و10. طبعا عايزة اقول لكم رمضان كريم وكنتم طيبين. خلينا ان شاء الله يكون رمضان كريم علينا جميعا. مش هوصيكم بس خبط على الأطفال. سب كده جمعت حوالي 210 كوينات.
تعال نفتح الصندوق. صندوق 278. طبعا كده. طبعا شباب حد عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بالاشتراك واللايك والمشاهدات، تفعلوا الجرس كل جديد. ومع السلامة يا شباب، مع السلامة.